مشكور عمو بالمرور، الله يحفظك لنا. ها ريس، خو ماكو شيء، بقي هنا. ريس، خو ماكو شيء، شكو؟ احنا مو طيناكم موعد على مود ترقمون الدراجات مالتكم؟ يلا اعطيني السويتش والموبايل يلا. هسه السويتش بخدمتك هذا، بس التليفون شو يسوي بيه؟ خاف لك نية تريد تنهزم، بالك يمي. تدلل ريس. ريس، رحمن امك اعطيني السويتش، والله عندي شغله اريد اروح، والله العظيم اعطيني اياه. حبيبي، هذا امر مو بيدي، ارجع على الرصيف. ريس، رحمه الوالد، انت تقول لي رقم والرقم سعره 700,000 وانا التيك تك كله ما اخذه ب 900، والله العظيم ما عندي واهلي برقبتي، اعطيني السويتش خليني اروح. عزيزي، انا مقدر وضعك واتمنى اساعدك، بس الامر مو بيدي، من الدوله، والقانون فوق الجميع. شو اسوي يا الله، شو اسوي؟ رئيس، على كيفك ويانا، رحت اندعم انا من وراك. وقفوا هنا واسكت يلا. رئيس، رحمه.